يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ربي صدادا وآمنوا برسولي دوبا إيمانني داما أيني داما وزدناه مودا إذن وزدناه مسانيف دبل لهدى كجلما جولي تنافيتشو وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض موتيتش سنمت إسايا مخنا موتيتش دقاق برا إسانين جو خنا دور رابطا وربطنا على قلوبهم الربط دبيا جايبات وربطنا يعني أثبتناها نسبة تشيف نمو نرى يوليك جبيسي يعني قويناها نجبيسي وجعلنا لها رباطا وربطنا يعني أثبتنا نسبة تشيف نجولتنا جولين تنجباتيشو إيمان الجبا قبتي وربطنا على قلوبهم يعني قوينا نجبيسين على قلوبهم قلبي ساني نجبيسين مرنو أجايبا خننيف إذ يرو خننيف قاموا ويتدابة إذ قاموا ويتدابة يعني أمام الملك إذ قاموا ويتدابة أمام الملك سيقول فقالوا وانجا ربنا ربين كينيا رب السماوات والأرض ربين كينيا ربي قرتي السمي دچي أمه ربنا رب السماوات والأرض ربين كينيا خسمي في دچي أمه سماوات سبع والأرض لا حاجة لذكرها إذن دوبا ورّي قرين لال ويتقرتي موت الشخانة دورة دابت جولين إذ قاموا ويتدابة وربطنا على قلوبهم الربط ربي سبحانه وتعالى وربطنا أنتم يعني قوينا قلوبهم بالإيمان إيمانا قرتي قلبي ساني قد جبي سنة وثباتا عليه يجو صبري أجائبا قوتي جولنتون أبسا أدى أبسا أجائبا قولني والصبر على الحجر الأوطان فيه يجو دوبا إذ قاموا ويتدابة فقالوا وانجان ربنا ربين كينيا رب السماوات والأرض ربين كينيا قلتي خالق السماوات والأرض ربي قلتي سمي في دجي ومي يعني أوجد يجو أرقم سيسي سمي في دجي لن ندعو قرتي إياما من دونه إلها ربي أسد ربي برانو مياما ربي أسد ربي برانو مياما نقا يعني لن ندعو دعاء المسألة ولا دعاء عبادة دعاء خداها تاتو تعبادة تاتو يامتشو أبدا دعاء المسألة يا سنة مكانا نوغد دعاء العبادة سنة مخين يغرتي مال سنة مغبر إسا يامتشو يو بلان تبوت يامتشو روما يو دبي يامتشو
لن ندعو يجو من دونه إلها أبدا ربي أسيتي نتسانا ما خنا نما يامن يعني جرم أمام الملك موتي تدور رابطني جولين إيمانا أنقوتمت جبدو وني تكيسان دي بسنجر سيقال دوبقا ويتخنا فأقروا بالربوبية لا لدو ولا مرة دبت جولين تويد ربوبية في ألوهية لا لدو تكفى فأقروا بالربوبية وأقروا بألوهية ربوبيان رب السماوات والأرض جان ربنا رب السماوات والأرض هذا تويد الربوبية لن ندعو من دونه إلها يعني تويد الألوهية جولين خطر جولين تأجايبات yoo gartee rabbii asitti isa malee khayaammannu taate لقد قلنا إذا شططا يعني قولا زورا جلنا خيسة سنة لقد قلنا إذا شططا لقد قلنا إذا شططا يعني قولا مائلا بالكفر يجو وصدقوا دوغا جال چبو غرتي روان انتانه سيقال زورا چبو غرتي چبو راجان غرتي ربي ديفنه ربي سمي فيدچي ومخنو اومي ديفنه ربي برا يامچون سنما يامچون توني غرتي چبو را لقد قلنا اذا شططا اي قولا زورا ججو ما الى للحق حق الرامين جرا وصدقوا دوجان لو أنهم دعوا غير الله إلها لقالوا هذا القول المائل بالكفر يجو أكسي ترجع جيسة أجايبات ترجع جيسة مرنوغم قوة الإيمان وقوة البدن وقوة العزيمة قوة مرنودا قوة قاما جبينيا قوة إيمانا sadeen kana namni qabu dubbi ajaa'ibaati murannoo waan nin godha jee godhu biyyaa hin baaja'u ba'u kana godhu qaba ennaan godhu iimaanni isaa jaba humna ajaa'ibaa qabdu ijoollee ajaa'ibaati لقد قلنا إذا شطط أي قولا زورا إيش أبو قرته أبو أجايبه لقد قلنا إن عبدنا غيره قولا جائرا بعيدا عن الحق قول جائر بعيدا عن الحق جتشا حقر رافقات جتشا أبودا جنة جرا يوغرتي ربي أسوان براخ قبرو تاتي إيقا سوان جاتو دوبا جولين هؤلاء قومنا هؤلاء قومنا يا بو جرخون قرتي عجائبا هؤلاء يشيرون إلى جهة نظرهم هؤلاء قومنا اتخذوا يعني سيروا آلية هؤلاء ورخون قومنا أمة خين اتخذوا نقرة يعني صيروا نقرة آلية من دون الله ربي أست وعبدوها من دون الله ربي أست اللي قبرا كنوا سنما قبرا ورخين يكون قروا مخا قبروا جرا هؤلاء ورخوا يا ربي خين قومنا قومتين اتخذوا نقرة من دونه أي من دون الله آلية يعني صيروا سنما دقا قبرا مخا قبرا قرتي ربي أست لقى ربي أسي قبرني لولا يأتون عليهم بسلطان لقى لولا يأتون يعني هلا يأتون قرتي ما ندفنين مال عليهم بسلطان وان قبرن كانت رجاء دليل
دليل ما قد يندفن رقام ما قد يندفن إيه لولا يأتون عليهم بسلطان يعني هل يأتون عليهم على هذه الآلية أي على كونها آلية وكونهم يعبدون يجوا كيسين سنمتات ما رقام في النكا قبران كنو رقا نتقبرون تنار رقا ربي تهون تنار رقا يعني قرتي ما فين ونرى بربادا وملم أن يثبتوا أن هذه الآلية ونتو ربي تهون رقاسسو تاك أما اللي قبروا رتي قرتي رقاسسو لما ونتو قرتي لقما ربي تهو الدليل فيدو قبروا رتي اللي دليل فيدو خلاص بسلطان بين بحجة بين رقائف به إن عندكم من سلطان بهذا أبو خنر الدليل لك أبدني رقاك أبدني يجو رقانك أبدني فدا رقا رقاك أبات الرقا فدا رقاك أبات الرقا فدا هؤلاء قومنا ومن نكون ورخينيا اتخذوا نقدة من دونه يعني من دون الله آلية يعني سنما اتخذوا سنما قدة أي سيروا إيقا آلية من دون الله عبدوها من دون الله ربي يسقر تنيتي ربي يسيت اللي قبرا لولا يأتون عليهم بسلطان بين رقائف بين سلافي دني تكفى سنمتو ربي تو فدو آلية أن يثبتوا أن هذه الآلية آلية رقائسي سنما قرتين آستي قبرا وانجو فدا رقا إسي قبروا اللي قرتي رقا فدو سنما تنا قرتي إذن دوبا لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم دوبا والنسان في دنجرتو فمن أظلم لا أهد الأظلم خير ظالما جر ممن افترى على الله كذبا نما رب الرخي جيب خير رغرتي كجبان انجر كجمني غرتي المنا ما هو للرخايو في خرب الرخايني في خرسول الرخاين أداد رسول الله صلوات ربي السلام عليه وانجي من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار جي. من كذب علي متعمدا أبونا مني بيخاك يجيبنا الرخاي فليتبوأ مقعده من النار يعني تبوأ خبر بمعنى عمر تبوأ مقعده من النار جهنم کو بيفته إبدا خيست يجو نمني كيجيبنا الرخاي حديث رسول الله تاتو ورسول الله صلوات ربي السلام عليه قولين ارقما ربي جئے گرتے رخائے جو إذن دوبا گرتے نمني لفاخ اے رب الرك جيب خائے فمن أظلم لا أحد الأظلم ممن افترى على الله كذبا تكو خير ظالما گرتے بدان انجر ربي سبحانه وتعالى في سورة البقرة رتمال جي إيقا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا نعم ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه جي. في سورة البقرة وأظلم ظلمين قرتين ربدون ظلمي لا إرهمت لا أهدو أظلم يجو منعا أوركوت يجو ممن منع مساجد الله مسجد ربي رانا مرورك أن يذكر فيها اسمه
الرحمتو ظلميت الربدو ظلميت تناف ظلمين تون دبي أمتو وان فكتو كجيبا قرتي رب الرخاويجو تناف وان جي ربي سبحانه وتعالى جولين تون هؤلاء يقومون جان ثم التفت بعضهم إلى بعض قائلا جولين أصحاب الكهف والإنجت هؤلاء قومنا هؤلاء قوم اتخذوا من دون الله أي معبودات يعبدونها جبرا وهم لا يملكون على عبادتهم برهانا واديا رجاء قرتي فبان قبن سلطان إيجان قبان ندوبا رجاء إيجان قبان فمن أظلم دوبا لا أهدول أظلم يجو ممن افترى يعني اختلق أمته على الله ربي رت كذبا كجيب يجو ينسب شريك إليه ربي وجه قرتي سمي والرؤومة جرا ربي وجه وانا كنا ورقدو جرا يعني قرتي كجيبا ربي الرب سبحانه وتعالى خاية إر قرتي إر ظالمني نجرا انجرو إر ظالمني بدان انجرو إر رحمان انجرو دبي همتو رايجو إن شاء الله سرت الأمنا بارك الله فيكم وجزاكم الله خير جزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته